السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية الحمراء في الدائرة زاوية ABO. هذه الزاوية المطلوب إيجاد قياسها. معنا هنا في دائرة موجود مركز الدائرة O، وموجود هنا مجموعة من الأوتار، هنا وتر AB ووتر آخر هنا BC ووتر آخر AC. كونوا لك مثلث كما ترى أمامك، وفي زاوية هنا 40 درجة. وفي عندك من المركز هنا خدنا في OF امتداد وخرج مر B وامتداد عند نقطة F خارج الدائرة. وعندك هنا نصف القطر OC كما نرى أمامنا. هنا يكون هنا في ضلع لهذا المثلث، موجود معايا مثلث هنا OFC، هذا مثلث وزاوية F بتكون 32 درجة، وFA هنا ده مماس للدائرة عند النقطة C، هنا مماس كما نرى أمامنا. المطلوب إيجاد قياس زاوية ABO. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنبتدي إن احنا نركز على نصف القطر للدائرة اللي هو OC، وفي مماس في الخارج. طبعا هذه النظرية من ضمن نظرية الدائرة، إن طبعا تعمل لك زاوية إيه عمودية، زاوية قائمة، يعني زاوية OCF دي هتكون زاوية 90 درجة، ونفس الشيء على الجانب الآخر OCE هنا 90 درجة. فبالتالي زاوية OCF هنا 90 درجة كما رأينا. لو جينا ان احنا نركز على المثلث اللي انا ظللته باللون الاخضر، هذا المثلث اللي هو OCF، هتجد ان زاوية C هنا عندك قائمة هنا 90 درجة، وعندك الزاوية الاخرى F 32 درجة. لو جينا ان احنا نجمعهم ونطرحهم من 180 درجة اللي هو مجموع قياسات زوايا المثلث، بيكون نحصل على زاوية O. فبالتالي هنا عندك 90 درجة زائد 32 يعني 122 درجة. فيكون معانا زاوية C هنا COF هتكون 58 درجة، بطرح طبعا 180 ناقص 122 يساوي 58 درجة. وطبعا زاوية O دي زاوية مركزية، وفي هنا عند بالنسبة لزاوية A هنا اللي فوق دي زاوية A محيطية، هنا دي زاوية محيطية وهنا مركزية، وطبعا المركزية بتكون ضعف المحيطية. فبالتالي لو قسمنا 58 على الاتنين هيساوي 29 درجة. يبقى إذا زاوية C هنا AB هتكون ب29 درجة، لأنهم طبعا زاويتين، دي زاوية مركزية ودي زاوية محيطية مشتركين في نفس القوس. طب لو جينا ان احنا نركز على المثلث اللي انا مظلله هنا كما نرى امامنا BOC، هنا هذا المثلث او BCO ايا كان التسمية، فهتجد ان هنا OB ده نصف قطر، تمام. فبالتالي وهنا OC نصف قطر، يعني الاتنين دول مالهم متساويين. يبقى اذا زاويتين يعني ده مثلث متساوي الساقين، فبالتالي زاويتي القاعدة بيكونوا زاويتين متساويين. يعني إذا أنت عندك طبعا المثلث كله بيكون 180 درجة، لما تطرح من ناقص 58 درجة اللي هي الزاوية المعلومة اللي موجودة هنا المركزية اللي جبناها، بيكون الناتج 122. يعني مجموع الزاويتين الأسفل بيكونوا 122. طب 122 عايزين نقسمها على الاثنين لأنهم زاويتين، فبالتالي هيطلع كل واحدة فيهم 61 درجة. يعني إذا زاوية OBC هنا الزاوية دي هتكون 61 درجة كما نرى امامنا. ولما نيجي ان احنا نركز مع المثلث اللي انا مظلله باللون الاصفر كما نرى امامنا، هتجد ان هنا عندك زاوية 40 درجة زائد زاوية 61 درجة زائد الزاوية اللي فوق كان 29 درجة، مجموعهم 130. طب ال 130 لو جينا نطرحهم من ال 180 مجموع قياسات زوايا المثلث كاملة هيدينا 50. يبقى إذا الزاوية الموجودة الناقصة اللي حتة الجزء ده اللي هي زاوية ABO اللي هي الزاوية المطلوبة اللي كانت زاوية حمراء في البداية، بتساوي كام؟ 50 درجة، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.